نجي الآن شلون نسيطر على السبيد والتورك مالت الاندكشن موتور. قلنا اكو عندنا اكثر من طريقة، فنبدي بأول وحدة اللي ستيتر فولتج كنترول. اكيد يعني السرعة والتورك راح نسيطر عليه بالفولتية اللي راح نسوي له سبلاي للموتور للستيتر. ف the equation of developed torque اللي هي TD اللي عندنا موجودة indicates that the torque is proportional to the square of the supply voltage stator voltage. أكيد TD أكو علاقة بينه وبين VS، فالVS تربيع وproportional هو، فالVS تربيع تأثر. فإذا أنا الVS مالتي الفولتية مالت السبلاي مالتي ما أعطيها فول مو VS، وإنما أنقصها بمقدار قيمته B، يعني البي من الصفر للواحد. إذا الواحد فمثل ما هو VS تبقى، لكن إذا مثلا أعطيها صفر فصفر في الVS صفر، فراح يصفر البسط، راح يصفر مكان، فأحصل على تورك ديفلوب صفر، عندما الفولتية مالتي الستيتر السبلاي equals to صفر، فالبي هي أصغر أو تساوي واحد. تمام. إذا واحد راح أحصل على التورك دي الماكسيمم مالتي على الفولتية مالتي الريتد الVS، لكن إذا أقللها بمقدار معين أكيد التي دي راح يقل بمقدار معين. ف the torque is proportional to the square of the stator supply voltage, and a reduction in a stator voltage أكيد إذا صار بها نقصان can produce a reduction in speed، وأكيد هم راح يأثر على السبيد مالتي. If the terminal voltage is reduced by a factor of B, the equation will be modified as follows. فأكيد equation ماكو تغيير بيها، فقط تحط B VS، عمود ال VS ما تجي نفس المقدار الريتد، وإنما أقل بمقدار معين اللي هو قيمته B. فخلينا نشوف الفيجر 66 كاركترستيك مالتنا. فإذا عندنا هذا التورك، عندنا هذا السبيد والسليب همين. فالسليب إذا صفر السبيد شقد أوميجا اس، نفس السايكلونس سبيد، لكن السليب إذا واحد فالصفر مالتي الأوميجا ام equal to صفر، بيناتنا أكيد بيناتنا. كل ما أزيد بالبي كل ما التورك مالتي يعلى، فالتورك مالتي أعلى قيمة إليه عندما يكون البي equals to 1، فواحد في الVS راح تبقى نفس هذا المقدار، يبقى نفس التي الأصلي. لكن أكيد كل ما أقلل المقدار البي فش راح يصير؟ شوف البي راح التورك يقل، تورك يقل. كل ما أقل المقدار هنا شوف البي مالتي شقد 0.75، فراح يشوف التورك مالتي أقل مما التورك مالتي بحالة منو؟ بحالة البي equals to 1. السبيد أكيد تتغير، تأثر بين الصفر وبين الأوميجا اس. الأوميجا ام مالتي دائما هي أقل من الأوميجا اس، بحالة الموتورينج الأوميجا ام هي أقل من الأوميجا اس، تعتمد على السليب مالتي، فما بين تمام، بين السبيد يساوي صفر وبين السبيد يساوي الأوميجا اس. أكبر من الأوميجا اس بحالة بأنه كانت جنريتر، وراح ينزل الكاركترستيك مالتي تنزل للأسفل مثل ما كان موضح بالرسم مالت السابق. عندك هذا الخط المستقيم اسمه اللود تورك، التورك مالت اللود مالتك. تمام. فاكو نقاط تقاطع راح تصير، طبعا هو اكيد اللود تورك هم راح يعتمد بين السبيد وبين التورك كاركترستيك، فهو خط عدل. راح يصير نقاط تقاطع بينه وبين الرسمات مالتك مالت التورك سبيد كاركترستيك. فهنا شرح لك اياها. Figure 66 shows the typical torque speed characteristic for various values of B. هاي البي 0.75، هنا البي جزء 9، هنا البي 0.9 العفو، هنا البي يساوي 1 فرضا. The points of intersection with the load line اللي هو هذا define the stable operating points. راح ذني النقاط، هاي وحدة وهاي اثنين وهاي ثلاثة اللي هن stable operating points. تمام. يشتغل الموتور مالتك stable. For low slip motors أكيد طبعا أنت تلاحظ ذني النقاط السليب مالتك بين الصفر وبين 0.3 تقريبا، فالسليب مالتك قليل مو واحد، بين الصفر و 0.3. تمام. هنا السليب مالتك. For low slip motors the speed range is very narrow، وحتى فعلا السبيد راح يكون very narrow. انت هنا عندك اذا سليب من صفر للواحد الرينج مالت السبيد عندك من الاوميجا اس للصفر، فالرينج مالت السبيد عندك كلش عالي. لكن السليب مالتك من يصير 0.3 السبيد مالتك بس هذا الحدود، يمشي بضمن هاي الحدود فقط، لان هاي الانتراكشن مالتك بين اللود تورك وبين التورك مالتك الديفلوب، فقط هذا الرينج مالتك.
فأكيد for low slip motors the speed range is very narrow. This type of voltage control اللي هو stator voltage control is not suitable for a constant torque load. إذا اللود مالتك التورك مالت اللود مالتك يكون stable فهذا النوع ما يفضل. ليش؟ and is normally applied هذا النوع الستيتر فولت. طبعا ليش؟ لأن يحتاج إذا التورك مالت اللود stable يحتاج رينج عالي، تمام؟ ف is not suitable for constant torque load. بس شو كنت تستعمل الستيتر voltage control is normally applied to applications تطبيقات تتطلب low starting torque. تشوف التورك مالتك low starting torque، التورك مالتك قليل الستارتنج مالته، and narrow range of speed. السبيد الرينج مالتك تريده قصير، ما تريد مدى بعيد من الصفر للأوميجا اس، تريد مثلا من مثلا نص أوميجا اس لأوميجا اس أو 3/4 أوميجا اس لأوميجا اس، تمام. and at a relatively low slip، والسليب مالتك همين لو من 0.3، ماكو 0.8 سليب، ماكو 0.1، ماكو 5.5 العفو، ماكو 1. فالسليب مالتك راح يكون low slip relatively low slip. الرينج مالتك مال السبيد قليل، التورك مالتك الستارتنج تورك يكون قليل، فتستعمل الستيتر فولتج كنترول. فهذني هن الخيارات اللي خليك تستعمل ستيتر فولتج كنترول. لكن من عندك يكون ستيبل لود تورك فما تقدر تستعمل هذا النوع، ما يفضل تستعمله. أو تريد تستعمل انت من يكون ستيبل تستعمل الرينج مالتك اعلى للسبيد وعلى الستارتنج تورك وعلى السليب. لكن بحالة انت عندك سليب قليل، بحالة عندك الرينج مال السبيد قليل، بحالة الستارتنج تورك مالتك قليل، فتستعمل ستيتر فولتج كنترول. طبعا الفولتية مالتك مالت الستيتر اللي بينه هو ستيتر فولتج كنترول، فالفولتية مالتك مال الستيتر تقدر تغيرها can be varied using the following techniques. بإحدى هاي الطرق AC voltage controllers اللي أخذناهن، يعني هو هذا AC drive. ال AC voltage controller ممكن تربطه normally use تربطه على الاندكشن موتور على الستيتر مالتك 3 phase، تستعمل 3 phase AC voltage controllers. إذا كان single phase induction motor تستعمل single phase AC voltage controllers، تربطهن عمود تغير الفولتية مالتك مالت الستيتر، عمود سيطر على الستيتر voltage control. تقدر تستعمل voltage feed variable DC link inverters من DC ل AC، وinverters اللي هو pulse width modulation هم ممكن تستعملهم. ف PWM ممكن inverters، و variable feed variable DC link العفو voltage feed variable DC link inverters هم ممكن تستعملهن، بحيث الإخراج مالتك يكون variable AC و variable AC فولتيات متغيرة بالإخراج مالتك على مود تقدر تسيطر على الستيتر فولتج، تمام. خلينا نشوف example 4.10.